العرب ماكو، الشغل ماكو. الاكراد اذا ما يضوجون من عندي، انا كردي، بس اذا عرب ماكو يعني حياتهم ماكو. من يا محافظة اكثر شيء يجون؟ من بغداد. ما شاء من الله. كربلاء، من نجف، من كوت، من ثامرة، من موصل، اللي تريد. كل العراق هنا. كل الهلا بيهم. الاكلات اللي عندك. نورتوا يسكان، يا هلا يا وسهلا وهلا بكم حبيبي. نبلش للقيمة مضروم. ما شاء الله. حلو حلو لو ما طيب، حلو؟ درجه اولى. تعالوا يا وهاي لحم حولي اصلي ما اندبح. 100%. 100% اكد، تعال. هاي شنو؟ دجاج. دجاج. بس مو ما اندبح، احنا نحكي صراحة. دجاج والله الضقه شويه. يلا. لو انا الضقه. انت ذوق انت. الله. شلون تسوى التتبيله والترتيبات؟ نسلقه. بصل ويا طميط، الريحة من الزفر. بعدين تخميله مالتنا ما يصير نقول. ايه تعال، وهذا المعلاق. هذا بطل الساحه. بطل، لو هذا ماكو ما يمشي الحال. تمام، المعلاق كبداية دهن، بصل وفلفل، نقليه ونعطيه للعالم، عالم ياكله ومرتاح. اويلي. هذا شنو؟ هاي فسيفس. ما شاء الله. الفسيفس، شنو فسيفس؟ شو عليه رغبة السيفس؟ والله كلهم برغبات، بس فسيفس يمشي الحال ومعلاق اكثر شيء. هسه سولف لنا على الاسعار. اسعار 1500. 1500. 1500. هم 1500. 1500، 2000 دينار. 2000 دينار. 2000 هاي شنو دينار. موضوعه؟ هذا اللحم ذبح. 100%. وهذا اللحم مفروم هم 1500. جرع الزلاطه. يلا ننزل على الزلاطه. حموضي. ما شاء الله. فلفولي. لهاني. ما شاء الله. وطماطم، شو اسمه هذا نسيت. لهانه. الخس. الخس، عفوا. بصل احمر. بصل أحمر. كرافس، بصل، هم لهانه. نرجع على الفلفل البارد. غير هذني شنو عندكم؟ تعال. يلا. تعال تعال تعال، اكل مصلاوي درجه اولى. ما شاء الله. شوف الجناح يصيح قدام النار، ما اعرف شبيه والله العظيم، واللحم بقى يغني. ما شاء الله. وهذا بعده بيبي يعني ما يغني. الكباب. اويلي على الكباب. اسوي شيش. يلا سوي له. راح اسوي له. 10 شياسه. بعيني. تبلش مع الغنم، مع الغنم. شوف على الكباب. كيفك. شوف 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 شوف. ما شاء الله. اللي ياكل على بعافية. وين عنوانكم بالاسكان؟ عنواننا طرف الاسكان، تنزل دير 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 الصيدليات سروران مقابل حمام. شو تحب اسوي لك لفه بيدي؟ كيفك؟ كيفي؟ اعطيك لحم من غنم، شوف. يلا. بسم الله بسم الله، ما شاء الله. شو عليه رغبة اللحم؟ يابي والله هسه بعد، هسه طلعنا بعد ساعة وتعال شوف يبقى ما يبقى. ما شاء الله. بصل. يلا بصل همين. يمه، طماطه. طماطه. لهانه هاي شوية يمي. لهانة. شوف ايدي بدو. ايش قد سعر هذا اللفة؟ هذا ب 2000 وباقي قلت لك على 1500. الف عافية. إيدك حبيبي. الف عافية.